طبعا مثل ما تشوفون، هذا الشعر، هذا اللون، مسويه ombre قديم ورايح لونه. اليوم راح اكشف لكم ارقى العصارات اللي استخدمها بمركزي. طبعا هنا صار الشعر كلش ناعم لان العصاره ماركة ايطالية 6 0. طبعا مثل ما تشوفون، هذا الشعر، هذا اللون، مثل ما شفتوا ماركة 6 0 اللي صبغته هذا الشعر. طبعا اشتغلته ombre وخليته نص ساعة على شعرها، وهذا اللون، هاي النتيجة النهائيه. تحياتي لكم، الكوافير بسام.